تجيو تشوفوا معايا اربعة ديال les chambres à coucher باش بدينا لهاد الناس، جوج في ال premier étage وجوج في ال deuxième étage. جي تفضل معايا اخويا الياس. يا بسم الله. Chambre ديال مادموزيل، الله يحفظها. الله. هي اللي متبعة خالد. ما شاء الله. متبعني في la page. هذه هي la chambre ديالها، un tête de lit زويون، le wave اللي تنمتازو به. في نفس الوقت كاين les tables de nuit وكاين la coiffeuse اللي تيديروا فيها المكياج ديالهم والريحات ديالهم. يعني تنحاولوا ما امكن. علاش درنا هذا الشيء؟ حيت ملي دخلنا لهاد la chambre Le thème. لقينا كله le thème blanc. واو. و le thème blanc خاصنا ما غنديرو la chêne، la noyer، باينة la couleur blanc، وزدنا لها la couleur المحبوبة اللي عند خالد، le vert royal. امين، نشوفوا le vert. ياك. خالد عرفوك. فرحان. وفي نفس الوقت ما بغاتش نديرو لها l'habillage كله tête de lit، بغات la moitié وانا تنستعد.